جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. بده يكون كل شيء على أحسن. ايه محرز يلا. لازم تيجوا تعالوا معنا، هذا لازم ما بصير هيك. يلا تعالوا، لا لا يلا تعالوا. تعالوا ارقصوا. أنا ما بعرف. يلا بابا يلا. لكن ميرو كيف عم يرقص. يلا ماما تعالي. لا بولكيت ارقصوا معنا. أنا معقول؟ ما بقدر أرقص، أنتوا ارقصوا عني. يلا. لا لا ما بقدر أرقص. يلا ستنا يلا. خلص ما بصير. بس خلص. حلو أمي يلا. خلص. لو سمحت، بدي تحط هاي المروحة هنيك. بس مدام قالوا لي. مو مشكلة، أنت ساوي مثل ما عم قلك. حاضر. طيب، بس بدي أسألك، معك شريط طويل؟ ايه معي. فيك تعطيني إياه لو سمحت؟ تفضل. ايوه. ايه هيك الرقص يا بلا. برابا. نعم مادفي. برابا، قولي لشي حدا يجيب لي سطلين، أنا طلبت من مهراج بس شكله مشغول كتير ومو فاضي. ماشي. مرت عمي كانت عم تقلي إنه بعد ما نخلص رقص نحن لازم نساوي المراسم، وبعد ما نخلص المراسم لازم يغسلوا العرسان، ومرت عمي اللي حتعمل كل شيء، لهيك حطي لي إياهم جنب الحنفية هون. أنت لا تاكلي هم أبداً، فيكي تروحي، اتركي كل شيء علي. ماشي. يلا تعال عمهلك. شو هاد؟ شو عم يعمل؟ عدي حبيبتي. يلا يلا. بعتقد إنه الحظ رح يكون بصفي هالمرة.